السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. درك إن شاء الله ولا نشوفو l'échange des immobilisations. شفنا في الكور الماضي سيسيون des immobilisations، طريقة اللي نعدلو بها comptabilisation de la session des immobilisations، طريقة اللي نعود l'amortissement ذاك لو اللي كنا معدلين l'amortissement اللي يعود نباع. اليوم راح نشوف كور حكما تقريبا ما هو بعيد حتى من الكور اللي شفنا الماضي. لافيونات فيها شوي شانجمون شوي اللي على هونات اللي يعود ليشانج ديزيموبيليزاسيون بدلا من سيسيون ديزيموبيليزاسيون يعود ليشانج ديزيموبيليزاسيون. معناها بار اكزامبل كان عندنا إلوما كنا معدلين له امورتسمون على 5 سنوات، وعقبنا ذاك الإلوما عندنا ماترينا فاصلين فيه، وعندنا لاهي نبيعو والله عندنا لاهي نبدلوه بإلوما ثاني جديد. دونك بار اكزامبل شرينا وتن عند شركة تويوتا وكنا معدلين لامورتسمون على 5 سنوات، وعقبنا ديك الوتا فوت عندنا سنتين ولا ثلاث عندنا بعض ندور نبدلوها، وقلنا لشركة تويوتا على أن ندورو نبدلو لهم ديك الوتا بوتا جديدة. دونك لا هي يعطونا الوتا جديدة ونعودو نحنا نعطوهم الوتا اللي عندنا الأولى ونزيدوهم بذاك التوف حسب الوفاق اللي يتوافقوا عليه. دونك l'échange des immobilisations se fait en 4 étapes. دونك هذا l'échange يعدل على 4 مراحل. المرحلة الأولى l'enregistrement de l'opération d'échange cession de l'élément isé. l'élément isé اللي هو ذاك l'élément اللي مستعمل et l'acquisition de nouveaux éléments. معناه شراء ليلوما جديد. هذا دركات بريمير ايتاب هي بيع ذاك ليلوما اللي كان عندنا كنا معاملين وخلاط بيع ذاك ليلوما مع شراء ليلوما جديد. دونك طريقة كونتابيليزاسيون هي هون لا نديرو في بالدات، لا نديرو دات ديشانج الوقت اللي يخرج فيه لي شانجمون. دونك دات ديشانج ولا نديبيتو نو دو ليلوما اكي. دونك ذاك ليلوما اللي نشرو ذاك ليلوما اللي لا ينشرو ولا نكتبو اسمو اللي هو طبعا نوفو إليمون، ولا نكريديتو برودوي دي سيسيون دي زيموبيليزاسيون حسب نوعية ذاك ليلوما، نعود من زيموبيليزاسيون كوربوريل ولا انكوربوريل. دونك ولا نكريديتو كونت دي تريزوروري او ديت فورنيسور. دونك لي كونت دي تريزوري اللي هو كاس بنك ولا ديت فورنيسور. دونك واحد منهم لا نكريديتو لو 3 كونت. دونك قالنا نوتي بيان، قالنا بل هوناتي هذا اللي يدخل بالمونطان اللي يدخل ببري داكيزيسيون، معناها قيمة سعر ذاك ليلوما اللي شرينا، السعر اللي شريناه به هو اللي ندخلو به هوناتي. دونك هوناتي به بالنسبة للبرودوي دي سيسيون دي زيلوما دي زيموبيليزاسيون لا يدخل بريبريز او بري دي لانسيان إلوما، معناها زاد سعر ليلوما الأول اللي كان عندنا. دونك بالنسبة للكونت دو تريزوري طبعا والله ديت فورنيسور ذاك لا يدخل بلا ديفيرونس اللي هو مونتان ليلوما اكي ناقص مونتان برودوي دي سيسيون دي زيموبيليزاسيون. دونك هذه هي بريمير ايتاب. شوفوا deuxième étape. Deuxième étape هي la constatation de la dotation d'amortissement de l'élément cédé. La constatation de la dotation d'amortissement de l'élément cédé. دونك اللي هو ancien élément طبعا اللي هو l'élément اللي بعنا لا نبيعو والله لا نبدلو depuis le début d'exercice اللي هو الدبي من بداية السنة اللي هي ام ديك تو كالكيلي في حالنا عندنا نكالكيلو ولا نويتيه، لأن قبل ام من عند بداية السنة اللي خرج فيها ليشانج طبعا سنة ليشانج جوسكا لا دات ديشانج. معناها بار اكزامبل نحنا مهمنا نعدلو معهم ليشانج في 2014، دونك وعدلنا ليشانج في الشهر الرابع. دونك ام لا تعود لا نحسبو من عند شهر 1 إلى شهر رابع. دونك طريقة كونتابيزاسيون اللي هو اللي نديرو هنا دايما كونتابيزي لا فين داني طبعا سنة ليشانج اللي هو 31/12 ان. دونك لا نديبيتو دوتاسيون ديكسبلواتاسيون aux amortissements des immobilisations حسب نوعية ذاك ليلوما كوربوريل ولا انكوربوريل نديرو، ولا نكريديتو امورتيسمون زايد اسم ذاك ليلوما. نعود عندنا بار اكزامبل
ماتريال انفورماتيك نديرو امورتيسمون ماتريال انفورماتيك. دونك لو مونتان اللي يدخل بهم اللي يدخل بمونتان انويتي. طبعا لانويتي هي توجور باز دو كالكيل ملتيبليي بار لو تو فوا ام سير 12. طبعا هذه ام قلنا على انها من عند بداية السنة إلى نهار ليشانج. طبعا في سنة ليشانج نعم il faut faire attention شوي. هون قالنا ام nombre de mois depuis le début d'exercice اللي هو من عند le 1er janvier jusqu'à la date d'échange، معناها من بداية السنة إلى الوقت اللي لا يخرج فيه ليشانج. طبعا هذا لا في امورتيسمون كونستون، يعني يعود في امورتيسمون ديغريسيف. لا هي فرصين هذاك الحال على أننا نكالكيلو نعدلو لو بلان دامورتيسمون فتنا شفناه في كورفايت. دونك راهي نعدلو نجيبو قايسين لانويتي السنة اللي يخرج فيها ليشانج، نقبو تو سامبلومون نديروه. دونك troisième étape هي l'enregistrement de la sortie de l'élément CD، معناها ancien élément l'élément اللي كان عندنا راهي نانريجسترو هو دارك الاليمون فوا حنا خرجت عملية البيع تبادلنا بدلناك عطيناهم الاليمون اللي كان عندنا قديم وعطاونا الاليمون جديد دارك راهي نانريجسترو نحنا داك لا سورتي دونك طبعا لا يعود مولي في نهاية العام 31/12 ان اللي هو دات. دونك راهي نديبيتو امورتيسمون زايد اسم ذاك ليلومان سا ديبان ذاك ليلومان حسب نعود ماتريال انفورماتيك نديرو نعود انستالاسيون تكنيك ماتريال تاج نديرو انسي دو سويت. دونك راهي نديبيتو معاها في ان ا دي زيموبيليزاسيون كوربوريل ولا انكوربوريل سي دي. دونك راهي نكريديتو اسم ليلومان، دونك راهي نكريديتو ذاك ليلومان اللي كان عندنا اسم. دونك طبعا هذا نوع دو ليلومان ذاك ليلومان لا يدخل فالير دوريجين السعر اللي مشري به اصلا السعر شرينا احنا به اصلا. دونك فالير دوريجين دونك فالير دوريجين طبعا قال لكم عندنا فالير دوريجين دو ليلومان سي دي اللي هو طبعا ليلومان الاول ليلومان اللي كان عندنا تو. دونك بالنسبه لامورتيسمون زايد ذاك ليلومان لا يدخل بكيميل دامورتيسمون دو ليلومان سي دي كيميل دامورتيسمون دو ليلومان سي دي depuis la date d'acquisition jusqu'à la date d'échange هناكم il faut faire attention شوي. هنا هذا لا يدخل بكيميل امورتيسمون هي غير اي كيميل طبعا في ليلومان سي دي كيميل امورتيسمون دو ليلومان سي دي ام لا تعود مناش من الى من عند لا دات داكيزيسيون من عند النهار اللي شرينا احنا في ذاك ليلومان الى النهار اللي عدلنا فيه ليشانج. دونك بالنسبه لفي ان ا طريقه التكالكيليه واضحه اللي هي فالير دوريجين طبعا اللي هو مونتان نو دو ليلومان اللي هو فالير دوريجين ناقص لامورتيسمون تو سامبلومون. دونك شوف درك l'étape الرابعة. l'étape الرابعة هي la constatation de la dotation d'amortissement de l'élément acquis. Donc la constatation de la dotation d'amortissement de l'élément acquis, nouveau élément, depuis la date d'échange jusqu'à la fin de l'exercice. هذه درك اللي حكما هي deuxième étape غير قبيل كان constatation de la dotation d'amortissement de l'élément CD درك de l'élément acquis. دونك درك اللي نعدلو la constatation نعدلو l'élément اللي شرينا نحن l'élément جديد اللي تبادلنا مع الشركة. دونك لكن نعدلو la constatation. طبعا دات توجور يعدل يكونتابيليزي à la fin d'exercice نهاية العام. Donc 31/12 n سنة l'échange. Donc là, début de dotation d'exploitation aux amortissements des immobilisations, ça dépend niveau de corporel à incorporel. Là, il crée du tout amortissement tout simplement. Et quand le montant est très bien l'annuité, valeur d'origine multipliée par le taux fois m sur 12. Il faut faire attention on choisit m nombre de mois depuis la date d'échange jusqu'à la fin d'exercice. من عند الوقت اللي بدلنا نحن فيه من عند الوقت اللي بدلنا فيه للوما الى نهاية ديك السنة. بار اكزامبل نحن عدلنا انجاجينا على اننا راهي نتبادلوا شهر الرابع. دونك نحسبوا من عند الشهر الرابع الى شهر 12. دونك faut faire attention شوي. دونك طبعا هون valeur d'origine هو valeur d'origine de nouveau élément. دونك l'élément جديد
هو مونتان اللي شرينا به، فالير دوريجين هو اللي هذه فالير دوريجين. دونك شوفوا عندنا اكزامبل، شوفوها نبهم حتى قالنا اكزامبل، قالنا le 15/4/2015 l'entreprise a cédé une machine. قالنا عن في هذا دات عن شركة انها باعت ذاك ليلومان. دونك sa valeur d'origine 300 000. دونك acquis le 20/06/2013. ذاك ليلومان هذيك ماشين شرات او دوبار شرات لو 20/06/2013. durée de vie 5 سنوات. l'amortissement constant. كان لا سيسيون سي في ان ايشانج، معناها زاد عملية البيع خرجت بالتبجيل، تبادلناها مع الشركة. دونك دي نوفيل ماشين بدلناها بماشين جديدة. سا فالور دوريجين 500 000 ayant le même niveau de vie، معناها زاد عندهم نفس durée de vie اللي هي 5 سنوات. le prix de reprise de la machine usée donc est 200 000. دونك هذا هو مونتان الماشين الأول. le prix de reprise طبعا 200 000. la différence est payée par chèque bancaire. دونك هون قالنا على la différence أنه خلص من شيك بنكير، خلص بشيك بنكير. دونك راهي نبداو نحلو. أول شي لقينا قبل شي من المعلومات من التمرين. دونك أول شي بالنسبة للانسيان إلومان اللي يعني كلاسو لي زانفورماسيون اللي عطانا ليكزارسيس ليلومان القديم اللي هو ماشين سي دي. دونك عندنا فالور دوريجين، نرجعو ليكزارسيس نشوفو فالور دوريجين ليلومان سي دي انسيان إلومان. دونك فالور دوريجين هو 300 000. تو سامبلومون نكتبو 300 000. دونك دات d'acquisition قالوا على انها le 20/06/2013. 20/06/2013. دونك تو كونستان اللي هو 1 مقسم على جيري دو في اللي 5 سنوات ملتبليي بار 100. دونك هذا اللي هي يعطينا 20%. دونك 20%. عندنا بري دو سيسيون، السعر اللي مباع به ذاك ليلومان. دونك قالك لو ريبريز لو بري دو ريبريز دو لا ماشين ايزي اي 200 000. دونك 200 000. درك لهنا قبل معلومات لو نوفو إليمون. دونك فالور دوريجين بالنسبة لنوفو إليمون اللي هو 500 000. دونك ليلومان جديد ينباع ب 500 000. دونك 500 000. دات داكيزيسيون بالنسبة لليلومان جديد دونك دات داكيزيسيون بالنسبة لليلومان جديد هو ل 15/04/2015. دونك الوقت اللي بعنا نحنا فيه هون الوقت هو اللي خرج فيه ليشانج. دونك 15/04/2013. دونك 15/04/2015. دونك درك عندنا لو تو كونستان يعود نفس تو اللي هو قالنا على انهم عندهم نفس جيري دو في. دونك لا 1/5 ملتبليي بار 100. دونك هذه اللي تعطينا 20%. دونك درك راهي نخلصو لا ديفيرونس شنو هو؟ لا ديفيرونس فالور دوريجين دو ليلومان الاول، فالور دوريجين ليلومان الاول اللي هو 500 000 ناقص بري دو سيسيون. دونك بري دو سيسيون اللي هو 200 000. دونك 200 000. دونك 500 000 موان 200 000 هذا راهي يعطينا 300 000. دونك راهي نبداو درك نعدلو قبلنا المعلومات، راهي نعدلو دونك لا كونتابيليزاسيون. نعدلو بريمير ايتاب قلنا عنها enregistrement de l'opération d'échange.
enregistrement de l'opération d'échange قلنا على date نديرو date d'échange دونك اللي هو 15/04/2013 2015 date d'échange الوقت اللي خرج فيه l'échange اللي خرج فيه changement دونك شلا ندبيتو لهنا نقولو على طبعا الى ماشين هي انستالاسيون تكنيك ماتريال تاعش دونك راهي نديرو اسم لوما انستالاسيون تكنيك ماتريال تاعش طبعا هذا هو لوما اللي شرينا نحنا جديد دونك لوما جديد لا يدخل باش لا يدخل فالير دوريجين تو سامبلومون اللي هو 500 دونك هذا او دبي طبعا نديرو هنا دبي او دبي دونك اللي هو 500,000 دونك او كريجيش لاين كريجيتو لاين كريجيتو برودوي de cession des immobilisations corporate donc نختصروها بسي كران سي دونك des immobilisations corporate بلي انستالاسيون تكنيك ماتريال تاعش دونك انستالاسيون تكنيك ماتريال تاعش يدخل في فامي immobilisation corporate دونك هذا لا يدخل باي مونتان دونك هذا لا يدخل بمونتان لا يدخل دونك لا يدخل ببري دو سيسيون اللي هو 200,000 دونك لا يدخل ب 200,000 اللي هو بري دو سيسيون دونك شلاين كريجتو معاه هو قال لنا على ليش لا ديفرنس على انه خرج دخل بار شيك بانكير دونك لا كريجتو مع بانك انكريجتو باش نكريجتو فالت لا ديفيرونس دونك في دارك 300 تو سامبلومون دونك شفنا بريمير ايتاب يعني نشوفو دوزيام ايتاب هي constatation de la dotation d'amortissement de l'élément CD دونك اللي نعدلو constatation l'élément CD l'élément اللي بعنا نحنا دونك نعلنو في داتو دايما 31/12 في سنة ليشونج طبعا 2015 donc là je l'ai un débit tout donc au début elle a un débit de dotation d'exploitation aux amortissements des immobilisations donc les نختصروها ب des immobilisations corporate طبعا يختصروها ب IC donc immobilisation corporate هذا لا يدخل طبعا بلانويتي دونك نشوف بلانويتي دونك كيش قلنا عنو كريديتا معاها دونك لا يكريديت معاه امورتيسمون كريديتو امورتيسمون اسم ذاك لوما دونك انستالاسيون تكنيك ماتريال وتياج دونك هذو لي دي مونطان اللي يدخلوا باش لا يدخلوا مونطان انويتي دونك لا يدخلوا بلانويتي كالكولو لانويتي هي فالور دوريجين فالور دوريجين اللي هي كم اللي هي 300,000 لا تنساو على ان هذا لوما سي دي دونك راح نجيبو فالور دوريجين لوما اللي مبعنا لوما الاول دونك فالور دوريجين اللي هو 300,000 multiplié par 20% fois tiré de vie fois لا دات نحنا عندنا لانه هو طبعا ام سير دوز مضروب في ام سير دوز يعني غير ام شنو هي ام قلنا لانها من عند بداية العام الى الوقت اللي خلق فيه شانجمون دونك لي شانج خلق في لو 15/04 دونك لو 15/04 2015 دونك معناها ندير ديفي كم معناها ندير ديفي 4 اشهر دونك 4 سير دوز دونك هذا شنو يعطينا هذا لا يعطينا 20,000 دونك طبعا هون لا يدخل 20,000 و امورتسمون انستالاسيون تكنيك ماتريال تاعش طبعا لا يدخل 20,000 دونك شفنا ليتاب الثانية دونك رانا نشوفو ليتاب الثالثة troisième étape هي enregistrement de la sortie de l'élément CD دونك l'élément درك حالا بعناه وفات خبارو خاض راهي نعدلولو لين نريسترو ديك لا سورتي
دونك قلنا على انه دائما نولي في دات داكيزيسيون اللي هو 2015 نهاية العام طبعا 31/12/2015. دونك شنو نديبيتو؟ لا نديبيتو امورتيسمون لا نديبيتو امورتيسمون. دونك امورتيسمون دانستالاسيون تكنيك ماتريال اوتياج. طبعا لا نديبيتو معاها طبعا هذا او ديبي، نكتبو هنا او ديبي. دونك او ديبي طبعا لا يندبيتو معاها لا يندبيتو فينا ديزيموبيليزاسيون. طبعا ديزيموبيليزاسيون كوربوريل سي دي، دونك راهي نختصروها ب اي ديزيموبيليزاسيون كوربوريل اي سي دي. دونك راهي نكريديتو كيما قلنا السنة هاك لو لوما اللي هو انستالاسيون تكنيك ماتريال اوتياج. دونك هذا اللي يدخل باش دونك انستالاسيون تكنيك ماتريال اوتياج اللي يدخل فالير دوريجين تو سامبلومون اللي هو 300,000. دونك لامورتيسمون انستالاسيون تكنيك ماتريال اوتياج اللي يدخل باش اللي يدخل قلنا على بكيميل دامورتيسمون. دونك يدخل بكيميل، دونك نقولو كيميل. طبعا كيميل دامورتيسمون تساوي فالeur d'origine اللي هو 300,000 multiplié par taux اللي هو 20% multiplié par من عند multiplié par m sur 12 طبعا من عند date d'acquisition، من عند نرجع شوي نشوفو من عند date d'acquisition إلى من عند date d'acquisition إلى donc إلى date d'échange. من عند date d'acquisition راهي 20/06/2013، من عند 20/06/2013 إلى date d'échange اللي هو إلى le 15 donc إلى le 15/04/2015. donc هذا اللي نحسبوه اللي تجبرو نتحسبو تجبرو 23 mois. Donc 23 divisé par 12 23 sur 12 donc عندنا 115,000. هذا يعطينا 115,000. طبعا هذا هو الارقام اللي تقدروا تفيريفوهم سو ديبان قد معدل فيهم هرير. دونك هون يعود 115,000. دونك قلنا على ان فينا تدخل باش تدخل بفالور دوريجين ناقص مونتان لامورتيسمون اللي هو 300,000 موان 115,000. دونك هذه اللي تجبرو 185,000. دونك درك راهي نشوفو ليتاب التالية هي constatation de la dotation de l'élément acquis. دونك درك راهي نعدو constatation de la dotation de l'élément acquis. دونك قلنا على انها دائما في ميم دات اللي هو 31/12/2015. دونك au début là un débito dotation d'exploitation aux amortissements des immobilisations corporelles. donc يختصروا ici des immobilisations corporelles. donc là هي نكريديتو amortissement طبعا au crédit نكريديتو amortissement installation technique matériel outillage. طبعا هذا اللي يدخل بلانويتي نكالكيلو لانويتي. دونك نكالكيلو لانويتي قلنا عنها اش تساوي تساوي فالeur d'origine. طبعا هذا راك عاد لو لوما اكي لو لوما التالي اللي شرينا. دونك فالeur d'origine باش هو اصلا ينباع ب500,000. دونك راهي نديرو 500,000 multiplié par le taux اللي هو 20%. دونك 20% اللي هو راهي نضربوها في date d'acquisition هذا m sur 12. دونك m sur 12 من عند 15/04 من عند 15/04/2015 إلى 31/12/2015. دونك اللي هي من عند date d'échange الوقت اللي عدنا فيه l'échange إلى نهاية العام.
دونك من عند ليشانج خلق لو 15 04 2015. دونك راهي نحسبو من عند 4 mois إلى شهر 12. دونك راهي نجبرو 9 sur 12. 9 sur 12. دونك هذا راهي يعطينا 75,000. 75,000. دونك هون لا يعود 75,000. 75,000. دونك شفنا بارتي التالي من لامورتيسمون. دونك هو ليشانج دو زيموبيليزاسيون. دونك ان شاء الله تعالى دور نقد نعدلكم دو زيكزارسيس من التمارين على لامورتيسمون. دونك ميرسي بور فوتر اتونسيون. لامورتيسمون